السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إذا أول مرة تشاهدي قناتي نقول لك مرحبا بك وألف مرحبا. نتمنى إن شاء الله تشتركي في القناة باش دائما يوصلك الجديد من المالح للحلو. نبداو على بركة الله وصفتنا لنهار اليوم كما راكم تشوفوا جينواز أو مسكوتشو بحجم عائلي غير بربع حبات بيض، يعني حجم صغير كما راكم تشوفوا هنايا ما شاء الله حجم عائلي ناجحة 100%، يعني اقتصادية وشكل راقي، وجات مفشة خفيفة، جات كما القطن، يعني تجربيها وعينيك مغمضين، يعني بدون نقاش. هذه الوصفة رائعة، هذه الوصفة يعني اعتمديها في جميع أنواع الكيك، يعني في كل أنواع الكيك، يعني الجينواز كل شيء اعتمدوها. نتمنى إن شاء الله تبقاو معايا لهذه اللحظة باش نشوفوا طريقة التحضير والمكونات. هنا كما راكم تشوفوا عندي اربع حبات بيض، عفوا، كما راكم تشوفوا حجم متوسط، حجم صغير، يعني بيض ماهوش كبير بزاف.